الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والحمد لله رب العالمين. إذا وإياكم سيداتي سادتي أيها الحضور الكريم، عندكم سماحة هذا الاستقبال معالي وزير سماحة رئيس الوزراء مرحبا بسيد مسؤول المملكة العام لوزارة الوطنية والرياضات الحضور الكريم، مرحبا بكم. إذا وإياكم سيداتي سادتي، نطلب من جميع الوقوف لتأدية النشيد الوطني المغربي. بشعار الله الوطن الملك. السيد الكاتب العام لوزارة التنمية الوطنية، السيد الكاتب العام للرياضات، السيد رئيس بمكناس، السيد رئيس عمالة الناس، السيد مدير الارتقاء بالرياضة والمدرسية، السيد مدير الأكاديمية، السادة المديرون الإقليميون، الحضور الكريم كل باسمه، حضرات السيدات والسادة، تأمرني مشاريع الفخر والاعتزاز وأنا أرحب بكم في رحاب بمكناس الزيتون، المعلم التاريخي الشاهد على عمق تاريخ بلادنا المشرق والممتد عبر القرون، والتي نتشرف باحتضان البطولة الوطنية المدرسية لكرة الطائرة والبطولة والكرة الحديدية والشطرنج.
against the light. Fill me out with a flame. I will let you in this game. Take me out when I'm down. 'Cause with you I'm safe and sound. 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 Safe and sound.